وبدون معزوفه يرقص يرقص. انا غلام ابوي، شنو الموضوع؟ فهمني ديوان، شنو السالفة؟ شيخنا هسه روح للبيت وانا افهمك بالقضية كلها. يلا مشونا. مشينا. نصبر عليها شوية. شيخ مزهر. هلا هلا بالشيخ، اهلا وسهلا. السلام عليكم. هلا. هلا بالشيخ، حياك الله. هلا خيي. هلا خيي، شلونك ام زهر؟ هلا من حي. شلونك؟ اهلا وسهلا، هلا بيك، هلا هلا بيك، تفضل استريح استريح. يا الله. استريح استريح. مزهر الله يساعدك. استريح. هلا اخوي. وسهلا. يا الله. اهلا وسهلا. شلونك شيخ مزهر؟ هلا هلا بام وحيد. يا هلا هلا بيك. هلا اخوي، هلا ام مزهر، يا مرحبا، كثير الهلا. خذوا راحتكم انتم، انا راح اطب جوان وخيتي، خذوا راحتكم بالكلام، ما رخصتكم. خذ راحتك خذ راحتك، يا مرحبا. تفضل خيي. الله بالخير. الله بالخير. شلونك ابو حيد؟ شلون اخبارك؟ طمنا عنك. بالمهلي شيخ. شو جيتك؟ لا هي على الغداء لا هي بتعلوله، كأنك مستعجل. كأنك ما رايد تشوفني. شلون ما اشوفك يا ابو حيد؟ انت عزيز عندي. الله يعزك الله يعزك. لا والله جايب شغيله، وان شاء الله ان شاء الله بيها كل الخير. ان شاء الله بيها الخير. سولف. الصدق يا شيخ، انا جاي شراي حصتك بالقاع، انا اخذها وياي. ليش ما نشارك بالقاع انا وياك وننطي حصة ناصح؟ والقاع كبيرة وخير من الله زرعها. ها ايش قلت؟ هم خوش فكرة. زين ناصح شلون؟ يا اهل يحكي وياه. ناصح عوف علي، انا اعرف شلون راح اقنعه. هلا بالشيخ. مية هلا، زارتنا البركة بعد روحي. بالمهلي عمتي الله يخليك. اقول شلونه امك مريتك؟ الحمد لله كلهم بخير. ان شاء الله دومهم بخير يا ربي. اقول مريتك ما الله سهل عليها بالولادة. والله يا عم ان شاء الله هالايام. يا ربي يا الله، هيك ويجينا حفيد الشيخ بويا يطير بيه طيور، الله يحفظه. كفو منك عمتي. بعد روحي. اي والله امين يا رب العالمين. اقول ديوان. نعم شيخنا. السالفة اللي سولفت لي اياها بس هذا اللي جرى وصار، لو صار شيء ثاني؟ والله يا شيخنا هذا صار وهذا جرى. زين اقول لك عمتي. عيوني. الولد وين؟ يا الصدق صافي وقاف وين؟ يا اخي هناك بالحديقه، تدري بيهم ذولا بيتين على الزرع، ما يطبون يقعدون هناك. ديوان. ها شيخنا. هاي السالفة ما انسكت عليها، انا ضروري ابلغ ابوي بكل اللي صار. شنو هذا؟ يا اهل الباب. يا اهل الباب، قوم شوف يا اهل الباب. لا انت روح على الباب، انا هسه اجي. لا قوم شوف. بسم الله. ها شنو هالصياح؟ ما ادري. اقوم شوف شنو. اني شيخ جبارة رايد اكسر الجيل مضيف. خير ابويا، ايش عنده شيخ جبارة؟ شو يريد؟ تروح قل للشيخ، قل له يقول ديوان ما يجي، لا هو ولا عشيرته يجون ياخذوني من بيتي. يلا الله وياكم. شنو صاير؟ ايش بيكم؟ اريد ناخذ ديوان الشيخ جبارة. خسأ. اسمع ولك انت وهو. تروح للشيخ تقول له جراح ابن الشيخ ناصح يقول الكم يومين تجون تاخذون عطوه، موش احنا اللي يعيلون علينا ونروح نقعد بمضايف خصومنا، افتهمت ولا لا؟ ولك صافي صافي تعال ابويا حازم. هذول تأدبونهم وبعدين ترجعوهم للشيخ. يلا اخوي. وين ذول ذول ذول؟ هذول اليوم اقتلهم عاض. انا طويل الكلات علي. انا جاكوش بيدي. تقتلهم؟ لا اعدلهم على البارد. تعالوا تعال. ها كيو وشنك على مية. طيب رحم الله والديك. يا يابا يا يابا.